قصيرة بعنوان الحراز. كان شعري الأسود الفاحم الطويل يمتد طولا إلى ما يقارب ردفي، بما يثير الإعجاب، فيدعون أنه مثل شعر الهنود في انسيابه ونعومته وطوله وثقله غير المعهود. تشارك عيناي الخضراوان البراقتان مثار حسد وغيرة كل بنات الجيران في الحارة. كانت أمي تكره موعد تمشيط شعري الذي يتم غالبا بعد الاستحمام. أولا تقف قريبا، تبدأ من فروة الرأس وبجانبها عدد من الأمشاط. فمن شقاوتي باللعب في الحارة طوال اليوم يمتلئ بالغبار، وأخبئ فيه أحيانا أشياء وأعقصه وأتركها غير متذكرة أنني وضعت فيه باكو اللبان أو الشوكولاتة، حتى أخفيهما عن أخي الأصغر أو إحدى الصديقات من الحارة. ثم كلما انزاح التشابك من شعري تبعد أمي أكثر فأكثر حتى تهمل وتتعب، فتجلس على حافة السرير، تكون هي وصلت إلى نهايته وأكون أنا من ابتعدت إلى الأمام. ثم تعيد القرة وهي تبدأ في ضفيرة غليظة أو ضفيرتين طويلتين. فذهبت دون علم أمي إلى الحراز أقول له: عندك شيء يسقط شعري؟ ضحك الحراز وأعطاني، لكن لم يخف كثيرا واستمر في طوله. احترت وتعبت من الأمشاط التي تتكسر، ويوم الاستحمام استعدادا للتمشيط، وعناء أمي بين الوقوف والجلوس، حتى إنني في إحدى المرات وأنا ألعب مع أخي الأصغر هتبت أن أخبر أمي وأبي عن لعبه في الخرابة المهجورة مع بنت الجيران، وأعطيته مصروفي كاملا بشرط أن يقص لي شعري. وأتيت بكيس أسود كبير تضع فيه أمي القمامة، ووضعت فيه الشعر وخبأته تحت السرير. ظللت ليوم كامل أتهرب من ملاقاة أمي، حتى انفضح أمري عندما رفعت أمي الحجاب عن رأسي فجأة وصرخت وأعطتني عدة صفعات على وجهي ثم جسدي ثم الفلكة على قدمي، وصرخت في وجهي قائلة: أنت بنت ملعونة بفعلتك. وأخذت تبكي وتولول قائلة: يا ربي راح خلاص شعرك ولن يعود مرة أخرى، بنت ملعونة. كان حدسها صحيحا، وفعلا لم ينمو مرة ثانية. ومرت السنون حتى بعد وفاة أمي أتذكر دموعها ولعنتي، خصوصا بعد أن فقدت زوجي وابنتي الوحيدة في حادث كنت أنا فيه السائقة بسيارتي الخاصة، وعمري لم يتجاوز 35. تمت. هاجس الغد. بعينيك خبأت السحاب كي يهدأ قبل أن يسكب دمعه، وطرقت أبواب الحكايا الغابرة كي أرويها على مسمعك. علك تخرجين من عنجهية الوهم وعبثيته. كلانا سرير العشب والماء، نسير في الحياة كظلي شجرتين، نطالب الغيم النجاة من طوفان الشوق. لحظات من الشجن تنتاب مخيلتي. اعتدت أن أعتذر للشجر الظليل في حضرة السكون. قلبي يعتقل الشوق ويخفيه بعيدا عن أعين الموتى. الألم بدأ يأخذ مناح أخرى، تسرب من شقوق الخوف لينتهي بعيدا، باحثا من ثغرة أخرى تسربه. شارف الصمت على إنهاء عزلته ليصرخ طويلا دون توقف. تشرب البؤس مياه القسوة
مالئا معدته من جحيم الكآبة. كم فكر بنهاية سعيدة لذاته لكنه فشل، لم يعد لديه خيار لاستقبال النور. للبؤس حكايا لا ترتوي من سمع البشر، تقتلع المرح من حدائق الحب فتزيد الحنين بكاء، تقوض أركان التفاؤل. كم مبهمة أحزان الطيور والبلابل المهاجرة، كيف لم تستجب لدقات شجني وهي تعزف للغروب نشيد الوداع الأخير. نافذتي ترمقني بحزن تنساب على طول ذلك الطريق الجبلي الوعر، مبهمة كالفكرة قبل خروجها من مخاض التساؤل. وبين حوافر الرمال الصفراء تصرخ أقدام امرأة عاشقة تحمل في ملامحها هذيان الأساطير. جسدها يلامس أقطاب الجهات حين تذرو الرمال في وجوه الطواحين. فمن أنا؟ ذلك الذي لم تره ذاتي من قبل. هذا لأن اكتشاف الذات عصي كما الاستحالة والعناد. أيتها الصعبة كوثبة الغزالة حين تهرب من فحولة نمر هائج. لا تهربي، ليست لدي مخالب الوحوش ولا أنياب تسبح في بحيرات الأفاعي. أنا قاتل الموت في أوج استبداده. سأمنحك جبروت الثلج في عناقه وترويضه الجبال الثائرة. لن تحتملي برودة المحيط أيتها الذهبية الشعر المنقوشة كالصقر في رقم المعذبين. ضعي مسك عينيك بأحداق المتعبة حتى أبتكر للبكاء مشاهد دموع لا مثيل لها. خذي معطفي إذا ارتطم بك البرد الغريب عن الحب. سأسير أمامك قبل أن تصلي لأعماق هذا السرداب. الجنون العميق ينثر صقيعه في قلب الزهر. أمامك بحر من ذهول حاول اجتيازه سباحة. لن تتعلمي ذاتك ما لم تستنفذي عواطفك الخامدة وتستنفري نبضك ذلك الشقي. أيتها المهملة في بوتقة الفراغ الآسم، يا وشم الكبرياء المرسوم على كتف صخرة صلدة، تحركي كوابل برق من أتون التجمد وانزفي ألقا. هذا جبين الأسى يرسل أشد أنغامه من فمي ليموه هذا القبح الراهن بمياه الذهب والماس. اجعلي من عينيك قنديلي عشق يأبيان التكسر بحجارة الوحل والكلس. أخرجي شالك الحريرية واقذفيه بوجه الريح. هكذا سيحالفنا الحظ وننجو من صمت السكون المريب. أحتاج شجني ليحرضني على ارتكاب الجنون ثانية دون الإحساس بنوبات الفزع. هذا لكوني خارجا من متاهة القاع المتلاشي. سأحدث الأحلام طويلا عنك أيتها العاشقة الخريفية الجموح. سيتعلم التاريخ هدوءك، سيعتبر من صمتك ويبوح بموسيقاك لأجيال الغد. سيتذكرنا الجيل الآتي، لن يحزنوا على طريقتنا، لن يكتبوا ما نكتبه، ولن يأبهوا لهذياننا ولآهاتنا، فهي ملكنا، لكنهم سيباركون عشقنا لأنه الإرث الذي سيساعدهم على التجدد والانتماء للجذور التي ستربي فيهم الرغبة في الحياة. ماذا عن طفلي؟ سيتواضع كثيرا لوقار نرجسيتي، لكن سيحمل خلف ظهره عصا غليظة ليكسرها على رأسي إن نبست بكلمة كذب. لن يتقبل الجيل الآتي تحايل السلف عليه، ولن يهتموا بالمساومة أو بقليل مما نعتقده صالحا. للجيل
توليفته الخاصة به، وكذلك أفكاره وحماقاته التي هي امتداد لحماقاتنا وحماقات آبائنا وأجدادنا. وما أجدادنا سوى أحفاد لأجدادهم، وما أجدادهم سوى مريدين لأجدادهم. ليحفر الجيل القادم أخاديد التمرد لنا، وليحدثني طفلي عن هذا الكون في أوج رؤيته له، وسيمتطي شيئا من أفكاري وكثيرا من لعناته. عل الغد يكون الأفضل، ليكن الأفضل عزيزتي. هل تراودك هواجس الغد حبيبتي؟